يما القهر يما، يما القهر يما، حيل اندهر يما، حيل اندهر يما. من النوار الشاهد المقلب، من النوار الشاهد المقلب. وبرطن ودعك حتى تتعصب، وبرطن ودعك حتى تتعصب. يما غايتنا جينا نفرحك نضحكك، غايتنا جينا نفرحك نضحكك. هلا يما الدهر يما، يما الدهر يما. مقلب نوار الشاهد الحالة، مقلب نوار الشاهد الحالة يا يما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رمضان كريم إن شاء الله عليكم. طبعا تعرفون عندنا برنامج مقلب النوارس، وأول مرة طبعا صارت بي، والمرة الثانية يضحك، والمرة الثانية طبعا راح نسويها مارنز. أنا لحد الآن طبعا ما رحنا، فراح يجي مارنز وباع وش راح يصير. يلا خبرنا، خلي خبرنا، خلي خبرنا، خلي خبرنا. عادل ها مارنز شنو وصلت؟ بابنا؟ يلا جاي. بعد امك على كيفك. كل واحد تليفونه. يلا هذا هاي ما انزل اليوم، وش راح اسوي؟ ايش راح اسوي؟ هذه اصلا قلنا ما احلى شباب. بدون ضحك يا ولد. صدق صدق. يا عصام شلونك؟ شنو شلونك؟ هذا شلونك؟ اي لا عادي. والله شنو هالصورة؟ ضبط. ابو هلا هلا. ضبط؟ ايش بيه؟ شلونك؟ هلا اخوي. شلونك؟ سجاد وين؟ دقيقة دقيقة. شلونك حمودي؟ يا وين؟ شو اخبارك؟ يا سجاد والله ابو الخير. شلونك؟ يا سجاد شو كلش انت سجاد ما يسال. لك ما يسال علي، ما يسال، ما يسال علي. ما يدري. ليش خوي ليش؟ ما شاف الفلوس ما خليت. يمكن حاط وياه فلوس. من اصل انت اخوي حاط وياه فلوس. ها؟ شنو؟ طيب رقم سجاد. انت تعال. وينك؟ ماخذ عربون من شو اسمه؟ يا سجاد. سجاد بن ميثم. واقربكم. بعد امك على كيفك وياك. والله التعميد بينات الحبات بيك شغله والحسين عندك شغله قدام الولد هاي. ادري هسه احنا تبي ناخذ فلوسه. كيف ذاك الحسين؟ لو مطلع على العابد، لو مطلع كوضم، لا والله عندك شغله، ذاك اليوم هم سويت بيها مرة ثانية. ذاك لا صباح ايش بيك؟ لا تفر عليه ايش بيك؟ وشنو افر عليك؟ كيف ذاك الحسين ما ماخذ معي درهم، ايش بيك؟ وحق الحسين ابو عبد الله ما ماخذ معي درهم بعد ايش بيك؟ ولا تسوي مرة ثانية انت جاي تسوي بيها تتعور الدغني، اليوم واحد فينا من هناك وانت واحد فينا من هناك. والله عيب يا شنو صباح؟ يا ولد شنو شنو شلون بضعيك على واحد انا شنو؟ شنو ايش بيك صباح؟ ايش بيك؟ شنو اشتك على واحد؟ شنو ايش بيك صباح؟ شنو خبرنا خبرنا سجاد ما شفت ما حشم العابر من ماخذ حميد من تشحينين. لعبت على كيفك؟ وحق ربك خلقك ما مطحنا على العابد. وحق هذا الله خلقك. خليك ايش بيك صباح؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ بس بتساعدك علي خبصنا وين؟ انا مطلعك انت يعني انتم ما تعرفوني. ايش بيك؟ خلص حلوها. انا احنا هنا ما تعرفوني. وين يشتغل كسر ما شنو؟ فخابرنا من ساعة يقول لي هو شو جاب الفون وجاب بغداد وداي طلع كان طلع العابد ومطيني 200,000. مطلع ابو انا وين هو سجاد؟ سجاد. السلام عبد الله. بعد قلب اخوي هلا بيك. انا ما اسلم عليك بس هسه اسلم علي؟ من ولد هسه. ليش؟ لا شنو طلع ايش بيك سجاد؟ ايه طلع ابو انت؟ طلعني انا؟ هاي طلعني؟ طلع من اكيد؟ طلع من شباب. هذا واحد مو؟ طلع من يمتى مطيني عرب ولا عرفتي بصالح ما واصل. لا تاكل. يلا ايه. تتذكر يوم لقيتك بباب هذا لو لا؟ يمتى؟ انا فترة قبل رمضان، قبل رمضان باسبوع قلت لك حنا مال ابن اختي. مرة من الايام انا حاجيتكم قلتوا لي على واسع لو مو يوم جمعه، صح ولا مو صح؟ يعني انت ما تعرف كل شيء من نجم الحنان؟ ما عندي رقمك مو عندي. انا شفت العينتين، انا ما ادري عندي طلع قرطاس. والله العظيم. لا ما يصير. لا بس يا احمد، لا مو هنا، اعطيني مجال. اول شيء اعطيتك على ابو 100 لا تجاوبني، انا مو على 100، 100 خربيه. لا عادي كيف. ثاني شيء ادق عليك ما تجاوبني، ليش ما تجاوبني؟ اشرب. قل لي يابا صاعد الشغلة صاعد. شنو؟ شنو هاي؟ اخوي هسه عن 100. وين ابن عمي؟ اقول لك سجاد. سجاد. سجاد ايش قد فلوسك انت؟ 100 ولا 100؟ والله 100 نعم. يا اخوي لا والله. انتم جايين تنصبون عليه. لا ما صار عليه، انا صار لي 5 ايام ما شايفه. والحسين يوميا عاد حسين. بعد ما ادري. لا شفت ومن قال لك انت شلون يبدي. طيب شو انا صار شيء ما جاي. وين شفتك؟ وين شفتك؟ لا احمد انا مو برنامج مقلب، فهمني. ايش بيك صباح؟ وسخ ايش بيك؟ ايش بيك صباح؟ شنو؟ اخوي شنو امتى شايفك انا خلاص؟ يوم الساعة عليه من القيادة انت واقف. فلوسك 100؟ مو علمية بس هي مثلا تقدير عيب صح ولا؟ تقدير يعني شنو؟ لا انا اللي نجي انا وسلام. لا احنا ما نقدر الناس يعني. يجوز انت عندك بس هذا ما نقدر الناس. لا اخوي هذا محسوب علينا، هذا محسوب علينا. محسوب عليك. ايوه تاخذ من عندي. لا شوف طيب. لا تاخذ من عندي. شوف انا واحد العالم والله كان يا عصام شنو احكي وياك ما ادري يمتى شنو احمد يوم القيادة يوم سعد عليك تتذكر انا طولت عليك في الكوثر قلت لاخوي هذا الاسبوع والله وركب لا تخليش بنفسي كيف لك الحسين ما شايفك. لا تحلف. ايش فيك صباح؟ لا هذول السلام قدامك قوة. ايش قاعد صار لك نطتني اياها؟ قبل رمضان انت قاعد بباب القيادة ايش بيك؟ زين وش عندك بباب؟ يا اخي ما انت شنو عندك احمد جد؟ سجاد. اي شنو حسين جماعتكم؟ زين شنو مال الكتابات والواتر؟ هالحكي شنو؟ يا اخي خبصني مساعدك علي والله خبصني وانا بقدر ادق عليه ايش بيه؟ ليش ما اعطيته 100؟ ليش ما اعطيته 100؟ ليش ما اعطيته 100 انت بعد اخوك؟ ليش ما اعطيته 100؟ الولد ما طلع رقم بيدي اخويتي؟ لا بيد الاخ. كنا نكره هسه. انا خادمك باكر اجيبك. لا مو خادم، شو اسوي؟ هي نعالي. خادمك وانا اسمه تبع كذا. انا اسم انت انا 100 لا تسوي لي احمد. اول شيء لازمني انا بعد طحت من عيني كلش. هاي طحت من عينك هاي شو جاي هاي سجاد. والله ما تستحي. انا ما استحي هاي اشكرك. كلهم بيك. اشكرك. المواصفات بيك. اشكرك. بس انا ما راح احكي هسه بخاطر الولد. اشكرك. رحم الله بك. رحم الله بك. اشكرك سجاد. رحم الله بك. ما زمن امر. رحم الله بك. الزلمة ما يتعاتب ماكو فايده. هاي سجاد. انت ما تتعاتب. لا هاي. اخوي شنو مثلا شنو مزلمه شنو؟ شنو يعني قدامك شنو مزلمه مثلا؟ لا انا يوم اسوي بك دقه ترضاها؟ لا يعني الولد شنو مزلمه مثلا؟ انا هسه اسوي بك دقه ترضاها انت؟ شو اسوي بك دقه؟ انا لو اخذ منك فلوس. اول شيء اخذ منك فلوس. لا شنو ابو العالم انت شنو؟ لا اول شيء عالم. وانت شنو هسه؟ لا تعالج. غير صاحبي شنو غير صاحبي. شنو صاحبي؟ صاحبي. شنو تعال لا تلعب بعد انت. تعال تعال برا. سام ايش فيك؟ شنو؟ صاحبي. لا ولا صاحبي. اخوي جاي اول صباح الله عرضك اياه. شوف خلي حاجي عمل مذنب ما حكي. انا اليوم اذا صاحب حقك ما ما عندي 100 عرضك اياه. شنو هسه غير انت منطيني 100. ايش بيك عصام؟ يا اخي من انت جاي تصبر علي ايش بيكم؟ لحظة انت منطيني 100. شنو؟ حكي مو يا اخوي حكي امريكي. ادب احسن. بعد اخوك اخذ جيرانك وحسين لو خلينا نطلع احنا، خلينا نطلع احنا. سجاد عصام مو جاي، هو جاي يحكي وياك. انت شنو هذا؟ لا اخوي غير صاحبي شو صاحبك هو ما وشو صاحب ما يحكي؟ ما عنده ما عنده ما يحكي. شنو ما عندي؟ شنو ما عندي؟ ما منطيني. الله يلا سجاد. شنو سجاد؟ ما سجاد سجاد يا اخي سجاد. لا لا لا. وهاي الحلقة وان شاء الله تدرونا. وترونا بعد. انا يجي علمك، انا يجي علمك. انا شرفت بالكلمة. يما القهر يما، يما القهر يما، حيل اندهر يما، حيل اندهر يما، من النوار الشاهد المقلب، من النوار الشاهد المقلب، وبرطن ودعك حتى تتعصب، وبرطن ودعك حتى تتعصب. يما غايتنا جينا نفرحك نضحكك، غايتنا جينا نفرحك نضحكك، هلا يما الدهر يما، يما الدهر يما، مقلب نوار الشاهد الحالة، مقلب نوار.